السلام عليكم الاخوان. هانتوما واحد المنصه، من بعد ما كتسجل كيعطيوك 100 دولار مكافاه. هذيك 100 دولار كيديروا بها التعدين وكيعطيوك ارباح يومية لمدة سنه. الفرصة لاختبار خدمتنا USDT تمنحك مكافاتنا البالغة 100 وتشغيلها بالكامل، بالاضافة الى انه يمكن سحب الربح من دون ايداع. نقدم ايضا 5 USDT المكافاة البالغة 100 دولار امريكية مقابل ايداع مكافاة لكل صديق مدعو احاله. يعمل ايداع المكافأة بنسبة 0.1% يوميا على مدار السنة. كيعطيوك 0.1% لمدة سنة. هذه منصة ما كاينش شي منصة كتعطيك 100 دولار مكافأة مجانية وكتعطيك عليها أرباح يومية لمدة سنة. كتبان ليها لي منصة لي شي حاجة اللي هي مزيانة، يمكن لك انت تبدا بها وتعاون بها راسك. غادي نشوفوا كيفاش كدير تخدم هذه المنصة هذه. انا راه عندي الحساب، غادي ندخل. ما كانش عندك انت راه كتخرج وكيعطيوك واحد الصفحه، غادي تلقى الرابط ديال هذه المنصة هذه تحت la vidéo في الوصف. من بعد ما كتدخل راه كدير ال username ديالك وكدير الايميل وكدير mot de passe، كت confirme mot de passe وكتدخل، كيجيك واحد الكود في الايميل وكتدخل به. ندخل انا الحساب ديالي، ها هي راه عطاوني 100 دولار في ال deposit، هانتوما شفتوها هنا. غادي نجيو، راه حولوا لي اللغة الانجليزيه. انت الا بغيت تحولوا اللغة العربية تبرك على ثلاث شرطات ديال الفوق كتحولوا اللغة العربيه. غادي نخدم فيه باللغة الانجليزيه. غادي نجيو لهنايا، غادي نجيو ل your deposit. هنايا هانتوما شفتوا 0.1% تيعطيوها لي يوميا. هانتوما انا بديت البارح مع 8 و6 دقائق، 8 و6 دقائق غادي يعطيوني 0.1%. غادي نعاود نضغطو على ثلاث شرطات ديال الفوق، غادي نمشيو لهنايا make deposit. كذلك كاينه الا بغيتي تستثمر انت تبدا من 10 دولار للفوق. هانتوما شتي 10 دولار كتعطيك 114%، 100 دولار كتعطيك 122، الى 6 300 دولار كتعطيك 129، 500 دولار كتعطيك 165، 1000 دولار كتعطيك 200، 2000 دولار كتعطيك 300. وهادو مجموعة ديال العملات اللي يمكن لك دير بهم السحب او لا الايداع. هبطوا لتحت هنايا، مثلا 10 دولار هي كتعطيك 0.5، كتعطيك في ال total 11.4. غادي نجيو هنا نضغطو هاد الشرط الفوقانيين وغادي نجيو هنايا ال withdraw، هنا السحب. ال connexion شوية ناقصه. هانتوما شفتوا هنايا، بغيتي كنتي بغيتي دير withdraw كان عندك المبلغ تيمكن لك تسحب بهاد العملات. كاينه مجموعة ديال العملات: بي اس دي تي، USDT، بيتكوين، ليتكوين، ليتيريوم، دوج كوين، بيتكوين كاش، BNB. كاين مجموعة ديال العملات اللي يمكن لك دير بهم الايداع والسحب، وانت ما كدير حتى شي حاجه. هاد المنصة هي اللي كدير التعدين وكتعطيك ارباح. الا كان عندك ال capital ديالك، يعني راس المال ديالك كبير، كذلك كتكون عندك ارباح يومية وكتنزل لك ارباح يومية لمدة سنة على حسب راس المال انت اللي داخل فيه. ما كانش عندك كتبدا بالمنصه، كتعطيك 100 دولار كتعطيك ارباح يومية. غادي نوريك، راه كاين واحد ديال الربح مجاني كاين هنايا. كتمشي لل referral هنا، your referral، كتكوبي هاد ال link هذا، كتكوبيه مثلا كدير لاصق، كتكوبي هاد ال link، كتكوبيه عندك وكتصيفطو الاصدقاء ديالك. اي واحد سجل كدي معاه واحد النسبه. هذه هي المنصه، ومنصة كتبان لي هي مزيانه، يمكن لك تعاون بها راسك وتعاون بها حتى الاصدقاء ديالك. الا ما كان حتى شي واحد ما عندوش راس المال وبغى يبدا، كيمكن ليه يبدا في هذه المنصة هذه وغادي يجمع شي ارباح. ما غاديش تكون عنده ارباح قليله، ما غاديش نقول كترجع لاباس عليك من هذه المنصة هذه، وانما كتعاون بها راسك. الا بغيتي تستثمر وكانت عندك 10 دولار الفوق يمكن لك تستثمرها وكتعطيك ارباح شوية اللي هي تكون كبيرة. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. تحياتي لكم.